يلا يا رجاله اتكلوا انتوا على الله بقى، اتاخرتوا. استنى نقفل معاك يا حاج. الله يخليك يا حبيبي. لا انا هقفل انا، يلا روح. تصبح على خير يا حاج. تنام مع الف سلامه. وعليكم السلام. سامح، بقول لك ايه، اقفل على كده وانا هقفل تحت. يلا سلام. بسم الله لا اله الا الله. ايه ده انت هتقفل بدري كده ليه؟ ابدا، انا لقيت الرجل قلت بقى كده في الحاره، فقلت اقفل بدري بقى الواحد يرتاح شويه. طب كويس بقى اني لحقتك. طبعا كويس كويس يا حنان. متاخرت عليا قوي. معلش يا حنان، غصب عني الشغل شادد حلو قوي عليا. عارفه يا حنان ولا ليك عليا يمين، انا تعبان قوي قوي اليومين دول بالذات. الف سلامه عليك. الله يسلمك يا اختي. قول لي بقى نويت على ايه؟ على كل خير. نويت على ايه يا اخت اموري؟ هو احنا هنلف وندور؟ ما انت عارف كويس قوي قصدي ايه. ايه يا حنان في ايه مال؟ هو انا بشم على ظهر ايدي ولا بضرب الوادع؟ في ايه؟ انا من ساعه ما مشيت وراك واتطلقت مش عارفه اتلم عليك. انا قلت لك اتطلقي يا اختي، ده انا ابغض الحلال عند الله الطلاق. انا كنت خلاعي. يعني ايه ان شاء الله؟ ايه لو مفكر ان انا هسيبك تبقى بتحلم يا سعيد. اسمي الحاج سعيد، فاهمه؟ الحاج ايه؟ سعيد. وتكرريها في دماغك كتير عشان الفضيحة ما تبقاش بجلاجل وشخاليل وصاجات، ولا ايه؟ وماله؟ ما تبقى فضيحة بفضيحة ونتفضح احنا الاتنين. انت مش واخدة بالك، انت بنت هفشة، محدش هيصدق، بنت طفش. لكن الحاج سعيد عيار 24 يافت، محدش هيصدق عليه كلمة. الله، يعني اكدب عليك واخدعك؟ وبعدين خلينا نتكلم بني ادم لاخو البني ادم. أنا الحاج سعيد نهار ما يحب يتجوز يتجوز واحدة زيك، واحدة غدارة وخاينة اللي جوزها عمال يجري ويطفح الكوت عشان يصرف عليها وعلى عيالها، تروح تعرف راجل تاني وتطلب منه الطلاق بالذمة، يرضيكي ليا حاجة زي كده؟ مش أنت اللي كنت بتقولي بحبك بحبك بحبك؟ أنت لو كنت من أهل اليمين كنت صدتين، لكن نعمل إيه؟ الشمال عندك هواية. يعني إيه بقى؟ كنت بتضحك عليا؟ معاذ الله، انا في صنفين ما بحبهمش، نكر العشره والخاين. وانت ما تتوصيش، فيكي كل عبر النسوان، يعني كل خبث والخبائث بتاع النسوان فيك. يلا بقى اتكلي على الله عشان ما استعس بالله وتتحرقي قدامي بقى كده. اشوف فيك يوم يا بعيد، اشوف فيك يوم. ماشي بقى. ايه الهي ربنا يخرب بيتك زي ما خربت بيتي. بره يا ستي بره، بدل ما اقول اعوذ بالله واحرقك وانت واقفه. لا اله الا الله. صحيح، الدعاء على قد الظلومه، دنيا ليها العجب، فيها المصدي وفيها الذهب. استغفر الله العظيم يا رب، اغنيها بالحلال. استغفر الله العظيم.